فاضل. ايه. قلها أنا خلقت بهالحياة لكون أميرك وأنت أميرتي. أنت رد وراي، أنا هلا طلع الاستشعار معي. الله خلقنا، يعني الله وقت خلقك وخلقني، الله كاتب نكون لبعض، يعني الله كاتب. أنا هيك حاسس يعني، وإن شاء الله يعني إحساس ما بيخيبني، أنا وياك لبعض، أنا هيك شايف، وأنا عندي نظرة مستقبل، إن شاء الله ما راح نفترق. يعني صحيح أنا عربي وأنت أجنبية، لكن الحب ما بيعرف، الحب ما بيعرف عربي أجنبي، الحب بيعرف إنه ها حب هاي، هاي حبتها. عرفت علي شلون؟ قلها الله يعطيني طولة العمر لحتى كل ثانية بعمرنا أكون متواجد معك وما أتخلى عنك ولا بعد عنك. وبعيد الشر لحظة تمر ومانك معي فيها يا عمرو. أنا بدي أعطيك قصيدة. يلا. عيناك، عيناك كشجرة الزقوم، عيناك كورق شجرة الزقوم، لا ليس لها مثيل. عيناك كورق شجر الزقوم ليس لها مثيل، لأنك أنت خلقت نادرة، وأنا شخص نادر، ونادر مع نادرة، هكذا هي الحياة، نادر مع نادرة تزبط، لكن شخص عادي مع فتاة نادرة لا تزبط. فإذا نحن لبعض، ونحن لبعض، ونحن خلقنا لبعض. المونزا أنا ما فهمت. هو عم يقول لك إنه أنت ما فهمت الشعر اللي حكاه؟ إنه أنت يعني شلون بدي، ما المشكلة الشعر العداء ما فيك تشبهه لشيء يعني. أما أقولها إنه نحن معنى أنت يعني نحن هو خلقنا لبعض. إنه أنت يعني هلا بدي شوي نقلب لك المعنى، إنه أنت بحديقة يعني مثلا مثل إنه مليانة حجارة وأنت بالنص الوردة اللي طالعة، يعني بنص الحجارة طالعة وردة، يعني مثلا إنه أنت الوردة النادرة وهو الشوكة النادرة واجتمعتوا على بعض وهيك يعني. معلش منزل سؤال، شو هو الزقوم يا أبو فاضل؟ شجرة الزقوم ليس لها مثيل، يعني أنا عم أشبه ناتاشا شجر إنه ما لها مثيل، كشجرة الزقوم ليس لها مثيل. شنو الزقوم؟ ليس لها مثيل. شو هي الزقوم يعني؟ أنا بسمع شجرة. إنه هي، عرفت شلون؟ بالنار بالهاي بالبوز مثل بعض، المهم ليس لها مثيل. خلاص برافو والله طلعت شاعر نزار قباني وأنا ما بعرف. نعم هاي مفهومي. يا. ابتسمي سيدتي ابتسمي. ابتسمي لأرى الرمان. ابتسمي لأرى الرمان. ابتسمي سيدتي ابتسمي، ابتسمي لأرى حبات الرمان. فأنا عاشق والهان. ابتسمي سيدتي ابتسمي لأرى حبات الرمان، فأنا عاشق والهان. ابتسمي ابتسمي ابتسمي. طبعا هالشعر تقليد مو مني، بس يعني حبيت اهديك اياه. دخيل قلبك يا عمري انا يا نتاشا. بس اذا انت عم تحكي بالفصحى انا ما تفهم. ايه بالفصحى. بقول لك امرؤ القيس رجل وما استسلمت قبل لفارسي، ما لي أمام عيونك مستسلم، أأهزم بكل المعارك وأمام عيونك الجميلة أنتصر. وأمام عيونك البريئة أنتصر. إيه. فاضل، هلا أنت كنت عم تقول إنه بس ثواني نتاشا. تفضل. نعم. نعم. كرز. شو كرز؟ لا بس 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 كرز خليني احكي كرز شوي. شوي يعني، شايف انه حاسس انه نفخك الموضوع يعني، كرز شوي يعني، زبط الموضوع، سيطر شوي. ناتاشا. بس دقيقة، بس دقيقة، خليني احكي يا اخي، ما بقدر. ايه يلا احكي، خلصني. ايه هلا سؤال، انت اليوم كنت عم تقول انت اريد ان اشوفها مبتسمة كاليطلع الرمان، ما هو الرمان يعني؟ الرمان قصدك شو؟ ابتسمي سيدتي، ابتسمي، ابتسمي لأرى حبات الرمان. الرماني هي. انت واحد نيتك عاطلة على فكرة، ها انت واحد نيتك عاطلة يعني، ها لا يا واطي. والله مش هيك قصدي. لا يا لا، مش واطي هيك ولك. عيب عليك انت حبيبته، قصدك بدها تصير ولاد؟ مرته، بدها تصير مش هيك، مرته، مش شو هيك قصدي. عيب عليك عيب عليك يا ولاد. زلمة. انزلي ناتاشا، انزلي، عيب، شو انزلي ناتاشا. يا اخي وعم يقصد على سنونها يا زلمة، انت واحد، في عليك. انت واحد عيب عليك ولاد. عيب عليك يا اخي. شو قصدك بالرمان؟ شو هاي، شو هذا يا زلمة؟ والله عيب. شو قصدك بالرمان؟ هو عم يقصد حب، انت نيتك عاطلة يا زلمة. مش هيك قصدي، مش هيك، انا كان قصدي، كان حبيبي قصدي روح عند الشاعر، روح لعند الشاعر اللي الف هالشعر، لا تجي لعندي، انا عم اقلده بس، انا عم احكي حكيه بس. تمام؟ عيب مش عليك. هيك كان مقصد حديثي يا ربي، مش هيك كان مقصد حديثي. قاعد تعمل ملافظ تخوني شيء ما قلته مني، نيتك عاطلي. انت نيتك عاطلة، انت ما عرفت تفهمنا يا اخي، الا تحكي ارجيني خدودك الرمان الا احكي لك شي كلمة، الا فوق شفافك في شامة فوق أخي مدري شو عيونك. رمانات وشفافك وما بعرف ايش، شو مش شو هيك عبد كان الحي، قصدي، انا مش ابو هيك. عبد الحي يعني عم تغلط بحق الزلمة حبيبته، شو هاي يعني؟ انا مش انا ما حكيت شيء، انا ما حكيت شيء، انا سؤال كل سألته يا الحكي اخي. وما حكيت، شو بدك تحكي؟ خرب بس سندك، شو بدك تحكي؟ ما بعرف يا اخي، ما بعرف، خلص اخي خلص، شو جيبوه جيبوه، مسخرة يا زلمة، عيب. بتعرف ما عم تطالع معه ولا بتطالع خيي، ما بتطالع معه. ايه يعني تعرف ما اكون خلص، بمكانك خلص، لك خلص، مسكت خلص، الموبايل خلص، جيبه، وكسرته جيبه. يا عيب زلمة. عليك كله. خلص ما عاد احكي شيء، ما عاد احكي يا اخي، ما عاد احكي شيء، خلص جيبها. اعتذرنا اخي. شو هالمسخرة يا زلمة؟ خلاص جيبها فاضل، انا ما بدي ابعث لها، انت ابعث لها. هلا هذا في انتظار اعاده الاتصال، خذ بقى. دقيقة بلكي يفصل لجيبها دقيقة. يا ريت يا ريتني قطة. سعد دينك.